تعال تعال خال الصحفي العزيز والعزيز الله، انت خوش تنبش، انت خوش تنبش والله، تنبش وتشفص حرفيا. جيب لي اسباب الغرق، جيب. خلنا نرجعك، ارجع هناك، ارجع هناك لو ما ترجع. ما اعرف عنده كلام معين يجوز يريد يحكي، ما نعرف، يوجه رسالة لكم، ما نعرف، هو هم ما مقتنع اصلا، ما مقتنع، ما نعرف. هو انت ليش هو انت مقتنع اكو كلب يحكي؟ اذا الكلب يحكي فهذا حينقلب فيلم رعب حبي هذا. يعني تخيل تقول للكلب انت مقتنع، يقول لك لا والله مو مقتنع، هنا أنا تروح تشوف لك جامع وتختل. هذا الدابة من علامات الساعة الكبرى حبي. انا اقول لك شوف الاسباب، تروح تسال الكلب، الكلب نفسه ما مقتنع. الكلب نفسه ايش بيه هذا؟ ايش بيه هذا؟ هو راد يعوعو بس تعاجز، دار وجهه وراح. بعدين واضح جدا انك اقتحمت خصوصية الكلب وكان مشغول بشيء معين وانت خربطت عليه سلسلة افكاره، ما تدري جوز كان ضارب له صفنه على كلب، ما تعرف. واقف بالفي خطيه المسكين يم العرباين، اجا العزيز، انت مقتنع؟ انت مقتنع؟ ها مقتنع؟ او خلاص مصر يسوي ويا الكلب لقاء. خليني ارجعك هناك، خليني ارجعك هناك، ما ترجع، ما ترجع. الكلب عنده شخصية، يجوز ما يريد يطلع منه جبا. جوز منه.